والله انت عايز زفه يا دي النور يا باشا يا دي النور. البيت بيقع، البيت بيقع. لا اوعى مهندس، البيت اصيل ومتين ده يا باشا. الشاب ماله كسكان في نفسه كده ليه؟ العيال خايبه يا راجل، عيال خايبه. في حد يخاف من بيت بيقع برضه؟ الله، معقول؟ ها؟ لا طبعا. يلا بينا بقى. صلي على النبي. يلا اتفضل يا باشا اتفضل. اتفضل يا باشا اتفضل يا كبير، نورت الدواء بحالها. يا اهلا يا اهلا، اتفضل. اتفضل فين؟ اتفضل في البيت يا باشا، البيت بيتك. معلش يعني هو شويه مش قد المقام يعني. يا راجل ما تقولش كده، عيب. هو ده بيت اصلا؟ اتفضل يا كبير، وحسنا يا كبير. اتفضل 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 يا كبير. ازيك يا ابو حديد؟ يا باشا يا والله الوحيد اللي كان بيناديني فيها. عارفين يا رجاله، احلى ايام حياتي والله العظيم، احلى ايام حياتي قضيتها مع الكبير. فاكر سعادتك ايام السجن الانفرادي؟ يا باشا يا باشا منور والله. رومانسي قوي يا عبد الجليل، احلى ايامه في السجن الانفرادي. امال ايامه دلوقتي شكلها ايه؟ عبد الجليل يا شباب كان في السجن الانفرادي دايما، وكان بيهرب منه. ازاي بقى؟ كان بينشر الحديد بتاع شباك الزنزانه ويهرب منه. محاولة هروب 16 مرة، عشان كده مسمينه ابو حديد. ما شاء الله، دي حاجة حلوة قوي. انت لازم يا ابني تتحط في موسوعة جينيس. ايه غلس دي يا باشا؟ جينيس بيقول يد غلس. ياد، بقول جينيس. يا يالا باشا خلاص صلوا على النبي، صلوا على النبي، خلاص صلوا على النبي، صلوا على النبي. معلش، انت ما حدش طايقك كده. قول لي كنت بتعملها ازاي دي يا عبد؟ بص يا باشمهندس، الحديد لا مؤاخذه قاسي قاسي. ما ينفعش ايه تشد معاه، ما ينفعش تعند معاه. لازم كده لا مؤاخذه ايه تاخده بالحنيه وبالمسايسه كده، ها، يدوب معاك حبه حبه. الله، ده بيقول حكم يا باشا. بيقول حكم. ودلوقتي بتشتغل ايه يا عبد الجليل؟ منظم وقفات احتكاكيه ومعتصمات. نعم. منظم وقفات احتكاكيه ومعتصمات ومظاهرات وماتشات وكده. انا كبير مشجعي انفي. مش معنى انبي يا منظم؟ عشان فلوسه حلوه. هو قفل منك. انا مش طايقه. طب اسمع عبد الجليل، انا عايزك في الشغل. امرني يا كبير. المكان هنا امان؟ امان الامان يا كبير. طيب شوف يا عبد الجليل. على مهلك يا راجل، صوت ده جاي باخر الحاره يا مسعد. اهمد يا راجل اهمد. ملعون يا ابو ام الحاره على اللي فيها، اللي مش عاجبه يحط برطوشه في بقه ويتنيل يتسد. امان الامان هنا ده الناس قاعدين معانا. ما تيجي نروح حته تانية نعرف نتكلم فيها. لا مؤاخذة يا كبير. غراوي يا عم ثابت، ما تخلي الراجل القفه ده يقفل الشباك ويقطم خالص. الدنيا حر، هي ناقصاك يا عبد الجليل؟ حر؟ هو انت شفت حر؟ ده انا هولع فيك بجاز واخليها لك جهنم. هما فاكرينك منظم احتجاجات ولا انت منظم حاجه تانية؟ لا مؤاخذة يا باشا. يا راجل يا قف، عيب عليك، ما تقفل بدل ما اجيلك يد يا مسعد. استنى بس استنى يا اخ مسعد، براحتك يعني ما فيهاش اي حاجه، بس على مهلك شويه لان البيت قايل للسقوط. تتحمق حمقى من دول نلاقي نفسنا تحت الانقاض في ثانيه. الله عليك يا باشا، ربنا يعلي مراتبك. دايما حاسس بالبشريه والله. يا جماعه مسعد معذور، اصل حته البلد دي يا باشا بيبقى لها طعم تاني خالص. ايه ده؟ يلا نروح مطرح. لا صحيح، ايه ده؟ يلا يا ولد نروح، بلاش غلبه. شوف يا عبد الجليل، هو تأثير مسعد وصل لغايه هنا الظاهر. لا يا باشا، دي امي ست الحبايب. ام مين؟ ام يا باشا. هي امك هي اللي مع مسعد؟ لا يا باشا، دي الولايه ام ثابت. انا بقى اللي لا مؤاخذه تحت منك على الكنبه. ام مين؟ ام عبد الجليل. انهي كنب؟ الكنبه اللي حضرتك قاعد عليها لا مؤاخذه تحت منك. امك تحت مني انا؟ ايوه يا فندم. الكنبه؟ انا اسف جدا. لا يا باشا، وربنا المعبود ما انت قايم. ما تقومش يا باشا، خليك قاعد وخد راحتك كده وراح راحتك. الله، دي زي يومك بالظبط. بص يا باشا، انا هسلتها لا مؤاخذه عشان خاطر تعمل لنا طقم شاي. اما تسلت مين؟ اما خليها مستريحه، ربنا يخليها لك.
وده ايه ده؟ اصل امي مره مكافحه يا باشا، امي مره مكافحه وتعبانه وليا اصليه. انت عارف يا باشا الناس بتوع التلفزيون دول لو شافوها هيدوها حج وعمره ورحله المارينا، هيعملوا حاجات، بس احنا نوصل بقى لمين بقى هناك في التلفزيون؟ انت عارف بقى دنيا تانية. انت عارف يا باشا لولا الست ديت كنت انا واخواتي الاربعه ضعنا، بس هي لا مؤاخذه قعدت علينا ذكر قعدت علينا يعني ربتنا وكبرتنا. امال ايه لغايه ما بقينا رجاله انا واخواتي الاربعه. واخواتك الاربعه فين دلوقتي؟ في السجن يا باشا، واحد هجام والتاني فتاح خزن والتالت بتاع شقق والرابع مظلوم يا باشا. انا بقول النبي يا ناجي نلحق نخش في الموضوع قبل ما البيت يقع. شوف يا عبد الجليل. ايوه يا باشا. احنا هنسرق بنك. الله اكبر، الله اكبر، يا دعاك اللي جاب ياما، يا دعاك اللي جاب ياما، يا دي مسعد. انا عايز اقول له ان امي دعاها جاب يا باشا. البنك ده في اسرائيل. ان شاء الله يكون في ميدان لبنان، هنروح طالما فلوسه صاحيه يا باشا. طالما بص هنشقلطه ونجيبه ونخلصه. امال ايه الفاتحه يا باشا ان ربنا يوفقنا. شاف الناس هي كلمه ورد غطاها، مش اسئله وغلبه وقلب الدماغ. امين. بقول لك يا باشا لا مؤاخذه كده، انا كنت عايز سلفه تحت الحساب لغايه ما ربنا ويكرمنا يعني ونهبق على البنك ونشطب عليه تماما. بس السلفه دي مهمه قوي. ليه بقى يا باشا؟ عشان انا الولا عشه بتاع القهوه عليا ليه 16 جنيه، فبصراحه منظري كده بقى في الحته مش نضيف شويه يعني. معلش بس كنا بنتقل عليك يعني. وانا بقول الحاجه الساعه ما جاتش ليه. ايه ده؟ يا مجنون يا ابن الغسالة، يا مجنون يا ابن الغسالة. هو مش الدكتور قال لك امك عندها كشكشه في العظام تقوم تقعد عليا؟ مش كده يا تقعد ماما. على مش كده الرجاله ياما، مش كده مش كده. مساء الخير يا حاجه. مساء النور يا اخويا. والنبي اخويا الواد عبد الجليل ده طيب، ده عبد الجليل امير وشايلني من على الارض شيء. لو خدتوه هتجيبولي قفاش برين، وانا ما حلتش غيره، هو اللي بيشيلني ويوديني ويجيبني. بتحلم ولا حاجه؟ معلش يا باشا معلش، اصل الحكومه دايما ياما مش دول ياما، مش دول الحكومه ياما، ده ناجي بيه عطله اللي انا قلت لك عليها وليا. ادعي لنا بقى كده دعوتين حلوين، يلا ياما ادعي لنا، ادعي لنا دعوتين ربنا يوفقنا في المصلحه اللي احنا رايحينها. جرى ايه وانا هدعي لكم. ادعي لنا ياما، يلا ادعي لنا. الهي ينصركم على مين يعاديكم. امين. الهي وانت جاي يوفقكم وتروحوا وترجعوا بالسلام. امين. الهي يجعل لكم في كل خطوه سلامه. امين. الهي يكسيكم ويعريكم. امين. ايه ده؟ يا باشا يا باشا ايه ده؟ البيت يقع والمصحف يقع. تعال سجل حد سجل. طبعا اذنك يا باشا. بلاش يا باشا. يا كمان يا باشا. يا ويحكي كده اليوم. بقول لك ايه يا اما؟ ايه بلاش خالص يا باشا.